يابا هاي البنية خل اصورها احسن. هاي البنية سادة الشارع صار لها ربع ساعة وما تقبل لا تتحرك ولا تجي منا. هذا رقم سيارتها. طلعين لو ما تطلعين؟ هذا رقم السيارة وما تقبل لا تتحرك ولا هم يحزنون. طلعين لو ما تطلعين؟ الشارع مو مالك ترى. الشارع مو مالك ترى، الشارع مو مالك. شلون؟ بس خليني اسولف وياك، الشارع مو مالك. شلون؟ الشارع مو الك، الناس تريد تطلع، الناس تريد تطلع. هاي شوفها، هاي ما ادري بيبن متقويه وصار لها ساعة قاطعه الشارع، وهاي رقم سيارتها. هذا الشارع قاطعته، وهاي السيارات كلها، شوف هاي السيارات طابقه كلها مو بعينها، هاي الناس الحرس. وما تقبل لا تتحرك ولا تتقدم. هاي مالتها تشرب جقاره وخالها قاطع الشارع ولا احد يقدر يحكيها ولا واحد يحاكيها. هاي شوفها. ما اعرف بيبن متقويه، ما اعرف. العفو يعني.